يعيب. اي صح. ما حد يعيب على الناس بس العيبه. باطم حمضه وجاي يعيب على الوالد. كلها صنمة. من الحلقات اللي صار. واجد البطلونات الفوق. أريد واحد. شنو هو؟ الحلقة اللي صار بالحلي. وين هو؟ من يبيع؟ نص ساعة اللي هناك شفناها ذاك اليوم. هذا هو. هي دعوة ترى هي واحدة. واحد الحلقة حلو خلاص. هاي الحلقة بيش الوحدة؟ وين الحلقة؟ الحلقة. هذني ظني ذني. لا مو هذا هو صار ما بيه تقريبا. هاي مال خشيم؟ اظن خزام هاي مال خشيم. بيش الحاجة هنا؟ صغار حلوات. بيش الحاجة يا وليد؟ انت ايش دعوة بلي؟ بس اكو شيء لازم تشتري لي.